هل تعلم دولة الإمارات وكينيا تجمعهم علاقة راسخة وإرث من الشراكة التنموية المستدامة؟ مول صندوق أبو ظبي للتنمية مشاريع نوعية ساهمت في ازدهار المجتمع الكيني، كطريق نونو مودغاشي مكن الأفراد من الوصول إلى الخدمات الحيوية ودعم أكثر من 200 ألف مستفيد، ومشروع كهرباء المناطق الريفية زود أكثر من 35 ألف منزل بالطاقة الآمنة، معا لتحقيق التقدم للجميع.